السلام عليكم. اليوم راح نديرو اون غوسيت دو رولي على كريم كراميل اي او كافي. دونك هنا واش يلزملي 100 غرام تاع سكر، مغرفه كبيره تاع لافاني، 4 حبات بيض، 100 غرام تاع فرينه. دونك ناخذ لو بول تاعي، نحط فيه لو سكر فانيي و لي زو، ونطلعهم بالباتور. دونك نبقى نطلع فيهم من بون مومون حتى لوين نشوف باللي لا بريباراسيون طلعت، مازالها شويه ليكيد، بصح كي ندخل فيها صبعي ما تحبطش. دونك كون جو في سا ما تحبطش. فوالا، دونك ça veut dire que c'est prêt. alors واش ندير؟ نحكم الفرينه، نغربلها من الفوق، نسي نحطها في كامل لي كوتي باش من بعد تتخلط لي مليح. ناخذ اون سباتول ونبدا نقلب فيها، نقلب غير بشويه تو دوسمون باش لا بريباراسيون ما تحبطش، باش لي زو تاعي ما يحبطوش. و en même temps je prends mon temps، يعني je prends mon temps وانا نقلب فيها باش لا فارين ما تقعدليش في لو فون، نجبد من الفوق لتحت. من بعد ناخذ ان مول او بلوتو سنيوه تاع الغولي، نحط فيها بابي كويسون و جو ريبارتي ما بات في لو مول. نسي كيفاش نستويها مليح، نستوي كامل لي كوتي باش كي طيب بيان سور طيب لي اون ميم طون. و تاني لو غولي ما ياخدش كامل بزاف وقت في الكوشه، ياخد انفيرون 12 مينوت هكاك، 10 15 مينوت ماكسيموم. تشعلوا عليه غير من تحت وتحطوه يطيب. دونك بيان سور تكونوا شعلتوا لو فور ديجا. دونك بور ما كريم خديت زوج فلونابي، 4 كاس حليب ونص كاس شانتيي. دونك ان بو بلو دو 4 كاس حليب وشويه اكثر من نص كاس شانتيي. نحطهم في ان بول، ندير معاهم لو فلونابي و بيرسو ما نرميهش كومبلي. جو هذاك الكراميل اللي يبقى جو بريفير نخليه ما نحطوش باش نقص شويه سكر، مو تو سامبلومون باسكو ما نحبوش سي تو. فوالا، ونطلعهم بالباتور بوندون هكاك 2 à 3 مينوت حتى تدوبلي هذيك لا شونتي ويطلع لي لو ميلونج. دونك فوالا بور ما كريم. وهنايا طابلي لو غولي، نخليه فوق البوطاجي، دونك ديريكتومون فوق البوطاجي باش يبرد لي بيان. من بعد غير نشوفو بلي برد، نحكم نطوخشون ونقلب لو غولي تاعي، ونحكم تشليق يكون مشمخ، يكون ليجيرمون مشمخ، ونبدا نمسح فيه باش نقدر نحي هذيك البابي كويسون فاسيلمون بلا ما يتكسر لي بلا والو. دونك كي ندير هاد ليتاب يتنحى لي بكل سهوله. فوالا، يكون فريمون ليجيرمون مشمخ، تشليق بوطاجي عصروه مليح. فوالا، هنا في هاد ليتاب بيرسو جام بيان امبيبي مي رولي باش يدوروا لي مليح. دونك باش كي نجي جو رول ما يتكسرليش. دونك هنا جلي امبيبي بالقهوه، تقدروا تنبيبيوه بالسيرو مي جو كونساي با، سا فرا ترو دو سكر دونك مع لا شونتي اي تو. دونك جو بريفير القهوه، ça fait genre tiramisu entre le café ou la crème. دونك نحط لا كريم تاعي، جو ليتال بصح ما نكملش كامل لو غولي، دونك نخلي ان بتي مورسو من الفوق هكذا باش نقدر كي نغوليه ما تفيطليش هذيك لا كريم. دونك جونغول مون بسكوي très facilement، دونك ما يتكسر ما والو. فوالا، ونعاود ندور عليه هذاك البابي كويسون اللي ما نرميهش، ونخليه بوندون 2 à 3 heures في الفريجيدار
باش يحكم مليح. سي فوزات بريسي تقدروا قبل، مي دو بريفيرونس لو غولي قد ما يشد قد ما يقعد قد ما يجي بنين، دونك يتشرب مليح. دونك هنا فوالا نجي نحي لي بور، دونك تحبوا تنحوهم ما تحبوش تنحوهم، سي جوست بور ان كوتي بلوز استيتيك. فوالا مون غولي كيفاش جا من داخل. تحبوه مشمخ شربوه بزاف، تحبوه يجيكم شغل شويه ناشف ما تكتوش لا كريم وما تشربوش. دونك هكذا نديرلو جو في فير اون ديكوراسيون تري سامبل. دونك نديرلو غير شويه سكر غلاس من الفوق، و جو ريكوبير هذيك لا كريم تاعي نحطها في اون دوي، ونجي ندير دي غوزات من الفوق. هكذايا. Donc la décoration bien sûr ça reste votre choix, donc décorez comme bon vous semble. حطيت شويه كاكاو محمص من الفوق، si vous avez même les petits bonbons هذوك caramel. et voilà. donc voilà le roulé تاعنا. j'espère عجبتكم la recette. إذا عجبتكم abonnez-vous à la chaîne تاعي و suivez-moi sur Instagram. و سلام.